السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حد فكر قبل كده ليه كل سنة بنجيب فانوس رمضان؟ يعني هل هو إضاءة ولا زينة ولا سحر؟ في فيديو النهاردة هنتكلم عن سؤال ليه بنجيب فانوس رمضان أو بنعمل فانوس رمضان كل سنة. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان توصلك كل أسئلتنا الجديدة. يلا بينا. بص يا سيدي، الموضوع بدأ من مصر زمان أيام الخليفة الفاطمي المعز لدين الله، لما وصل القاهرة في ليلة اليوم الخامس من رمضان عام 358 هجرية. الناس طلعوا يستقبلوه بالفوانيس عشان ينوروا له الطريق، ومن ساعتها بقى الفانوس رمز رمضان. بس في رواية تانية بتقول إن الفوانيس أصلها حاجة تانية خالص. أيام زمان كان الحكام بيزعقوا أو بيمنعوا الستات من الخروج بالليل، بس في رمضان سمحوا عليهم يخرجوا بشرط يكون معاهم فانوس عشان ينور لهم الطريق ومحدش يضايقهم. ومحدش عارف هل الرواية دي صح، بس اللي متأكدين منه إن المصريين كان أول ناس يعملوا الفانوس جزء من رمضان، ومن مصر انتشرت للعالم كله. والأغرب إن في العصر الفاطمي الفوانيس ما كانتش بس في رمضان، كانت بتستخدم كأنها كشافات للشوارع. كانت عاملة زي لمبة الجاز بتاعت زمان، الأطفال بيمشوا بيها عشان ينوروا الطريق. وبمرور السنين الفانوس بقى جزء أساسي من رمضان، وكل سنة لازم يطلع بأشكال جديدة، من الفانوس المعدني للفانوس بلاستيك اللي بيغني رمضان جانا. فالموضوع بدأ كإضاءة وبقى تقليد وتحول لزينة. والسؤال بقى، انت عندك فانوس السنة دي ولا لسه؟ لو عجبكم الفيديو ما تنساش السبسكرايب. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.